سلام سلام كوراتن فتواتن ناتشانالي بيتسب هامينيوكم ليدك عبيتواي تحنا لهم أنا سلامية نسخات من ما سلام كتكونوا الناتمنهم لما عنتي حزلهم مسئلة له كان تتريور لهم أو كتما مغلو خوينو فلي بوتا دما لاجنا تهال السواع بتعمي كونجو بوتايو بتشاكي يمطلهم حواتي عامل لكم مالتيو بتعمل يركاش أقدم خوين لا بعد ما يلاقي نيرو فيديو صحات حواتي وصحفنا اللي نيرخن أسكال حفتي أولا جندم سلناي كندي كم زلو أزح الساعات حبريتاي لقنا نيرخن مالتيو إشي لي أنا قدم خوينو حانتو بوتاني أتشوت بتشاك يملطلهم مالتيو زبوتان تاي يمثل زبديخن تاي يمثل كم تجرش ريوه قدم كل دمال كانالي حدث تسخونهم شير لايك سبسكرايب مقوار بيتسوخنو بيتسوي يسخونهم دما لايك شير ناقوركم كتاعتو بتحتنا حتت لايك اندحر اغيركم شير اندحر غيركم هنهم بعلى يوتيوب لا بزحت يلشكركم محواتي إن لايك قورلي شير لو قورلي قعمل لكم زابوت أغريوا قعمل لكم دما بشيرنا لايك حق زنو مالتو أعتم بيتسوي زيخونهم سبسكرايب لي قوركم ليخا عبير لكم با إذا حبريتا زي سيلو كلاتنا نطقمنا يا بتلي عاف سدت زلنا حامل تنديلو حامل سمينتو حامل حشوا حامل صصر حامل نص ابوتا ابل بقى انا لعلي طقامي اي مالتي اونت نا انا حانتي كازن سدتኛ ايه ስለዚህ ኣብ ስደት ለሎ ሰብሲ ጠቃሚና እዩ ይለየ ለዓመን ምክንያቱ ኣብዛ ዓዲ ዘሎ ካብ ርእሲ ካብ ጭፍሪ በጥቢጦም ስለለውጽዎም ኣሕና ከዓ ክንፈልጦ ኣለና ማለት እዩ ኩሉ ነገር ሲ ክንፈልጦ ኣለና ኣብዚ ለለና በተለይ ኣብ ስደት ዘለና ማለት እዩ ኩሉ ነገር በቃ حوات حمد حو إني مش حمو يبقى أنت ندلنا سلزي كله كنفولت لنا مالتيو بتلي حواتي جزال تسرح اللي خنكون ناس أبوتها كنجزئنا اللي خن تحسب اللي خن تكون خن لومي كل يشواري خاخويني بقى قرش يسفها بقى عايز حس ساعتي قرش يسفها ما نمسبسي ندحر حيس عيل فوتي كان بي ندحر لي بالخاسي ولا حلو لريئك كسب يلي أنا هنا بتلي أسدد زلنا زمايديو ولا تأيس بقى رهرهنت نجار لنا بقى هاب الناس يقلبت يلبلمون دعزرو زرو زاوير عملاق بعلو سدتنا حزيرو بسلام يملسنا تأيك بالدليل لما عنتي حزلهم مسئلة لهم كنوا فولتو قالنا الموال دليل زي بروسس لو قاعكم عاب كتما مغالا زحات حواتي بتلي عب سراوات لو زي بعد حوس جس سي تخونو حادنت حمشتس ليكنا حادنت ولا حمشت دمسناي حامل عاد حالتولان حواتي حادنت حمشت حامل عاد بزي بقلق السراوات أي جني خذ السراوات بتعمي يخاويرني حامي ولا سراوات للي جاز كجنة قنيو سكوا حادنت يربعت سكوا حادنت حمشت كجنة قنيو جين عيط أيوك كل جيرة كمس اليوم بعلم حبريتاسي زابوت هذه أني أتتهايلاسي بقى لك شو وتقولهم ودم طعي حبريتاسي للدليو كمس كل يوم نان حرمس الناس لازم يعيشر جورا مالتي كأول أنا بزحات بوتا كون يو هندزي نيو يبهالو أنا مجمريا فيديو كريني منات ولا البعلي ديسك بلني لا أخذ من الديسك لكم سي بقى هندزي يعني لهم ولا بقى تتناقر ناس بسر أي أمني مجمريا نقر فيديو سلود لي يلبنا تعيك بالدريم عاوزي أدحا سكا حدنت حمشتا يجني حواتي بيانس كا قلت نتبي سكا حدنت بشو منتا يجني يو سكاس بزح بروسس اللو يو مجمريا وكيل غيرها بدحريو قبل خافي لخا بزح نجر اللوا بقى سوي الخاسي قطاس لو سوق هاي حلفي حزي حمزي عينت بوتا تجز احواتي يقريخن مخنياتو وكل غير خا اوي صنحل لي مالت سيك شو لك كل يوم زي بقى قطع ولا قص نبر تحس كا حمزي مغزاسي نبر تحس خا يبلص بحاليه لو ما انت حيزو يمصيل لخو جين كم تتريو لهم عبلاጭዩ ከተማ መቀለ ኮይኑ ሕልፍ ፊልኻስ ኣብላጭ ዝበሃል ቦታ ናይ ታክሲ መዕረፊ ሓሊፍ ኻስ ወሰና ወሰን እዩ ናይ ስራሕ ቦታ ዲስ ካል ሓፍተይ ተልኸናኒ ናይ ስራሕ ቦታ ኣይኾን ይሱ ብቻ ለመንወሪ እዩ በቃ ብዙሕ ገዛታት ይስራሓሉ ማለት እዩ ተደሊኽን ፎቅ ክንተ ስራሓ ተደሊኽን ለሰራቪስ ክንተ ስራሓ 140 ካሬ እዩ ማለት እዩ هذه السو ناي سرح بوتا مالت حد نجر خاجر خا عاوز جزا خلو سرح خايو حمل دكان من مشكر يولي يكون يجين بزح سرح نحط خافت اللي خاجين السو ناي من ورياد عمبي ناي سرح تقل بوتاس أيخوني حواتي عن اللي يكون نجر أي ناجرينا ناي من وريا يبدأ عم كون جو بوتايو ماي مبرحتي على ويو كارت كل نجر تماليو كندي على حبريتا الزبل دمو اسكاب حد نتبي حمشتي والولو اسكاب حد نتبي شدشتي والولو مالتي بلي سو محلف يزي لكم له عبكتو ما مقالو كونو بي اس اس انو بوتاتات نحط فولطو كونهم مالتي اوياتينا قدم خازي اسكاب خلت نتبي ناتشط نيرو ياو بزو بوتا مرخاصل تلعلجين
كم ستريو لهم سكاب حدا نطرح حمشت سكاب حدا شدشت يشوط له مالتي ثم زري تخكل غيره ايفولط هو مهناتو زي التبوتات يزوسنو سكاب 70 شحلنيو سكاب 150 شحلنيو ترديهم ده سكاب 150 شح خزي اب كتما مقلم ما اخلو قالو لي 140 كار مالتو هذه زابوتا ندحن حدا نطرح حمشت تشوط خوينا ناي ثم زر كعب وسد مالتو زابوتا حدا نطرح حمشت دو وديانيا بقى عم زجاجه بتخدكم تسمكم مع او خيدكم تشنكرو مهناتو انا استاذ بعد جزانا اتجزا تخدلاو حزيت نايس محلف مع لزم الزجاجة بيت بيلو لملكة نجاري اللي مالتيو سلزي تعيك بالدنيا سو من دحر الصدح اللي في الناي من بتشجر يقول كل بحالي اللي جدا عم الزجاجة بيت غير خام ما تم وقع خيو سم قد طلب على خال حلف بي عم الزجاجة بيت اللي حلف خاصم حلف النيدو فوتو دلفيت ايه بالنية يا ما هتم لتوقعني اللي بحالي اللي حواتي ازي اتتنقع عني كن بزح سبنا تشوده صني حينا تخكل غيرهن عم الزجاجة بيت خن سمخن قد تتحلفه بتلي أفسد زلخن دحر أتجزء حال حاسي خن قينخن قلته جرد فوتو تلاقي خمو كاو قطع ما هذا موقعهم تفوتو ناتخن وتنات فوتو كاو مزاجا جابيت سمها لا قطع يحلف مالتو سلازي عب كتما مقالة عبلاقي قنجو بوتايو ብቻ ከይተምልጠልህን ሓደ ነጥ 5 ዓምለለኩም ሕዋተይ እስካብ ሓደ ነጥ 6 ምክንያቱ ቦቱ አፈላላይ ስለሌለው እዩ እስካብ ሓደ ነጥ 8 ለ አለ እዩ እሱ ዝ ቦታስ አፈላላይ ለው እዩ ከዚዛ ቦታ እዚያ እስካብ ሓደ ባጆ እምነ ለው እዩ ታ ሓደ ነጥ 5 ልልዋለው ማለት እዩና ቃሚ ለለኩም እስካብ ሓደ ነጥ 5 ሓደ ነጥ 5 ለይብና ኮይና እስካል ሓፍተይ እስካብ 8 እስካብ 9 እዩኒና ቃሚ እንድሕር ሃሞግኒ خسي ولا بمسنجر لصحافلنا تلان حواتي تقلال عمقل حمول بحال يلي እሺ መቀለስ እንድሕር እስካብ ሓደ ነጥ 5 ቃዕም ዘይብልኽን ማለት እዩ ለምታይ ኣብ ዓዲ ጉዶም ለይ ትገዛሺ ኣብ ዓዲ ጉዶም ኮ ብዙሕ ቦታ ኣሎ ከዚ ትማልቆ ሁዋ እስካብ 9 እስካብ ሓደ ነጥ ኩ እዮም ተኻራኺርካ ማለት እዩ እሰምሉ ለው እስካብ ሓደ ነጥ እስካብ ሓደ ነጥ ሓደ እዮም ልብጎለው ግን ክርክር ኣለው እዩ ኢሎም ተኻራኺሮም ለ ከውርዱ ክኽእሉ እዮም እና ቦታሲ ኣለክን እዩ ግን ካዓዚ ምርጫ ንዓርክን እዩ ዝውስኑ ተረዲኹም ድሕዋተይ ምርጫ ንዓርኩም ይዝውስኑ ኣነ ዝ ቦታ እዚ ዳገዝ እምበይ ኣብ ዝ ቦታ እዚ ደስ ለይብል ቦታ ለኮሎ እዩ በቃ ብዓይንኻስ ዕግበት ለይፍጠር ከዚ ኣብ ከተማ ዓዲ ጉዶም ናይ ስራሕ ቦታ እዩ ደስ ተለካ ትሰርሐሉ ደስ ተለካ ለኣካሪኻ ተወልዕሉ እዩ ግን ብዙሕ ሰብስ ላው እንትነ ይብለና ታይ ኮይኑ ገራኣትኒ ያው ቦቱ እውን ብጣዕሚ ይርኺስ ስለለው እስካብ ሓደ ነጥቢ 5 ሽወጥ ነበረ እስካብ ሓደ ነጥቢ 8 ሽወጥ ነበረ እስካብ 9 እስካብ ሓደ ነጥቢ ይልጎለው ግርም ይንበቃ ብጣዕሚ እዩ ቦታ ረኺስኒና ለለ ከዓ ካርቱ ቀጥታ በዓልካ ኢልዘር ካውለ ማይ መብራህቲ ዘሎ ማለት እዩ ስለዚ ኣሕዋት ማዓረይ ኣብ ባንኪ ኣይተቕምጡ ቅርሺ እውነት ሓቀየ ማለት እዩ ቅርሽናትና ብጣዕሚ ይወዲቑኒዮ ሞይቱ እዩ በቃ ሞይቱ ምንም ትርጉም የውሊ ብቻስ ለይሞት ነገር ምግዛእ ይሕሽ ማለቲ ለይባላሽ ነገር ሕዚ ሓሸዋ ይባላሽ እዩ ሓሸዋ ግደፍ ወላ ላብ ሓመድ ይልቅየር በቃ ኣነ ለባዓለይ ዓመት ይገለ ይደገብር ሓሸዋ ራጊፈ ነይረ ብ15000 ለሓደ ሲኖ ማለት እዩ ከዚ ላብ ሓመድ ተቀይሩ ብጣዕሚ ኢሉ ባላሽና ለይባላሽ ሓምልቶ እንዲኖ ሓምል እምኒ ከላይ ነገር ከታይ ስሚንቶ ግደፍዎ ካብ ሰሙን ይሓልፊ አንኳ ይልሆን እና ዝያት ስለልባላሽ ለይባላሽ ነገር ምግዛይ ሕሽ ካብ ባንክ ልቅመጥ ቅርሽ ማለት እዩ ሓዋቴ ማዕረይ ዝሮዝሮ ኣብ ስደት ዘለኽን ሓዋቴ ትጨናናቃ ኩሉ ብግዜ ይልሆን ናይሎ ማዓንት ወደና እዚኣት መስል ነራ በኻሊ ቪድዮስ ካካል መጽስ እና ይደቃ ዓበይቲ ዋየ ተመችኩም ተኾነ ድማ ላይክ ሼር ናጎርኩም እተው ኣታዋውዕኒ ሓፍትኩም እየ ስለዚ ኣነ ወነ ዝቀረባ ማዓልቲ ስደት ይሕጽሩ ለዓዴክ ምለስ ተስፋ ይገብርሞ ስለዚ ኣታዋውዕኒ እናወልኹ ባይ ባይ